سام، سام، الله يساعدك. شلونك؟ انت نايم؟ شلونك؟ زين؟ شنو، ما لقيت لك شغل؟ هسه قاعد؟ اي والله. اخو حسام، شو قاعد بالشارع نايم؟ ماكو شغل. شقتك وين؟ ها؟ شقتك وين؟ ما ادري. شنو ما ادري؟ اخوي، الشقة مالتك وين؟ شو قاعد باب الشقة؟ وطردت اني. يا طردك؟ ابو الشقه. ليش؟ وين ما دفعت ايجار. لا والله، الله كريم. انت ايش رايك؟ والله كل شيء ما لازم، جاي اشوفه. هسه انا ترى ايش من عندي؟ طيب اخوي، انت شوف لك شغله مشغله، ضال قاعد هيك. ماكو شغل. وعد من يشوف لك شغله اخذني وياك. الله كريم. سام، حسام، هذا ابوك البويسكل. هي ترزق بي. رزق بي. شو اقول لك، قبل البويسكل باقي البويسكل، انت ما تفهم؟ خليك رزق الولد، ايش رايك من عنده؟ جاي ترزق كان ها، حتى انا خلينا نبوك. والله نشوف لنا شغله وناخذها ونشرب بيها. شو بسوي؟ تيجي نبوق ونشتغل بها ونبيع الدراجات. نشتري ونبيع، مو بس دراجات، اي شيء كله بوقي. خوش؟ ما يخاف، خوش. يلا. قلت لك مشينا، قوم قوم. وين وين؟ تعال جاي. راح نسوي بوق، قوم. شنو وين؟ نسوي بوق. يابا خاف من علس انكض. خاف ما لك شغل. خاف اخوي ها؟ ما لا اخوي انعلس. علي. لا اخوي انعلس. نبوق ترزق، ايش بيك؟ اخوي انعلس، انا خافن. انا قوم اخوي ترزق. ننعلس. فد شوي ديتي خلينا نبوق. يلا شيل. يلا. اقول لك هسه شنو؟ ذبان، حتى الذبان طار من عندنا. صرصور احسن. صرصور. يعني بقور كيف يصير؟ يلا. كيف كيف؟ نبوق كيف؟ اوكي. بغيت نبوق، شنو نبوق؟ شنو نبوق؟ هذا مو اوكي. انعلسنا. شاف الدراجة شلون راح؟ طيب. خيولي. وقف، تعال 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 تعال. دراجة دراجة. ارجع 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 ارجع. قال لك يلا نشوف. ابو دراجة. نشوف هناك. اقول لك هاي دراجة حسام. حسام. اي دراجة. الدراجة هاي؟ اي دراجة. لا والله. والله. ولا اقول لك خاف ما اقول لك شايف اني. مو شايفه. واحد صاحبه. اقول لك والله، شوف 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 خبره صاحبه هنا. والله خوش نظيفة والله. نظيفة. يا ابوي. لك ايش بيك تبكي؟ شوف شلون النظيفة هي. لك ما مصدق، هاي دراجة مال فودي. ولك هاي دراجة. حلو. دراجة يا حسام. كلش حلوة. دراجة هاي دراجة. كلش حلوة، خوش بيها فلوس. اوقف، ريحة ريحة ريحة. والله نظيف. تعرف تعرف السوق؟ لا، انت تعرف السوق؟ انا لا. شلون؟ شايف شنو، خلينا ناخذ دفع. والله. يلا. قل لك. ما بين حندفع، خلينا ندق هندر. انت ما عندك هندر، تعرف السوق؟ لا. شباب بعد ما عندك هندر، يا لما خلينا ندق هندر، ندق امشي خلينا ناخذ دفع، امشي. يلا امشي. لا خوش، خلينا ندق هندر ومو يا اخي انت ما تعرف السوق، امشي. قل لك وقف وقف وقف، ابشر، وقف وقف. ليش؟ وقف. ليش؟ عندك؟ لا مو امشي، ما لك شغل وراعي هسه نايم، امشي امشي. امشي اطلع عنا. امشي. يلا. يلا امشي. يلا دق. اوه هذا الباقي البسكليت كل ساعه رجعنا كنا ذبانه. انت خاب والله ثقيلة هاي. امشي يلا امشي. توصلنا امشي. ولك وين واقف الدراجة؟ ولك كنا بنشرد. وقف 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 وقف. ولك وقف وقف، انت وين ماخذها؟ صعبه صح علينا. اطبق اخذ ولا اوفا اوفا. يلا شد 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 شد. هنا عبد الزهرة، عبد الزهرة. ها عم، الله يساعدكم. لا عمي، الله يساعدك. يساعدكم هنا قاعدين. عم ضايجين. عوايل وهاي. تعال شلون حتى العوايل. يلا عمي يلا يلا لهالكم لهالكم. ميت الفرح. ها عم الله يساعدك. هلا وشو ايش عندك هنا عمي؟ يلا يلا عمي يلا الحق صاحبك الحق. Oh shit! Oh shit!